السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم أخصائية التخاطب بسمة حسين. النهاردة الفيديو مهم جدا لكل أم عايزة تشتغل جلسات تخاطب مع طفلها وهي مش عارفة إزاي تبدأ. النهاردة أنا هحقق هدف القناة وحول كل أم أخصائية تخاطب طفلها. هبدأ أعمل دلوقتي خطوات ولازم الأم تتبعها عشان تبدأ تشتغل جلسة تخاطب. أولا طبيعي جدا أن الطفل مش هيستجيب للأم زي ما بيستجيب لأخصائي التخاطب. أخصائي التخاطب بيبقى مهارات خاصة أن هو يبدأ يخلي الطفل يستجيب ليه ويقعد معاه السيشن، وبالتالي ان هو بيبقى عايز يحقق هدفه خلال مدة السيشن اللي هي طبعا بتبقى محددة بدقايق او بالساعات. فعشان كده بيبقى عايز ينجز هدفه، وبالتالي بيبقى عارف الطرق المباشرة على طول اللي يبدأ بيها ويقعد بيها الطفل. طبعا اي طفل هيتعب مامته كتير ان هي تخليه يبدأ يشاركها النشاط. فعشان كده نصيحتي ليكي يا ماما، انت هتشتغلي تخاطب بس عن طريق اللعب او عن طريق الحياة اليومية بتاعتك او المواقف الاجتماعية. وبعدين انا هقولك برضو الادوات والوسائل اللي انت هتجيبيها عشان تستخدميها مع طفلك في البيت. وهنبدأ دلوقتي مجموعة بسيطة وهوضحها ليكم وازاي نشتغل بيها بإذن الله. طبعا نصيحتي لاي ام ان هي تبدا تتوجه لاي مكتبه تجيب منها صور، بس انصحها برضو ان هي تكون صور طبيعيه. يعني ما تكونش الصور اللي هي الملونه او الصور المرسومه على كرتون، لا، لازم صور طبيعيه للفواكه والخضروات ووسائل المواصلات والملابس وادوات المنزل. انا بعد كده هقول لك حسب كل عمر طفل انت هتبداي تشتغلي معاه ايه. يعني مثلا ما ينفعش طفل لسه في بدايه تعلم لغه ابدا اعلمه المهن، مثلا ضابط، مهندس، دكتور، لا طبعا المرحله دي شويه لما نبدا بس نعرف الفواكه والخضروات ونبدا ازاي نميزهم كمان. يعني لما اقول له ايه دي يبدا يقول لي كذا، ولما اقول له فين كذا يجيبها. انا كده عملت معاه حاجتين، ان هو خليته يعبر وكمان خليته يميز. هنوضح كل ده خلال الفيديو بإذن الله. وهنبدأ دلوقتي بمجموعة بسيطة أنا جايبها لكم، هي مجموعة الفواكه، وهي عبارة عن كروت ملونة كده بس طبيعية جدا بالشكل ده. يعني بلاش خالص تكون كروت مرسومة. المرسوم ده ما بيكونش شبيه بالطبيعة. يعني انتي علمتيه مثلا تفاحة هنا، هتيجي في الطبيعي هو لا، دي غير دي. فيفضل تكون الصور طبيعية بالشكل ده عشان يبدأ الطفل لما يشوفها في الطبيعة هو هيميزها خلاص. ازاي يخلي طفلي ينطق ورايا كلمة موز مثلا، او كلمة بطيخ، او كلمة تفاح. دلوقتي لو طفلي اصلا ما بيتكلمش انا ممكن اكتفي بان هو يبدأ بس يميز. يعني اخزن له اللغة فقط، زي مثلا اقول له ايه دي، عارف دي ايه؟ تفاحة. تفاحة. لازم اولا يكون الكارت قريب من بقي عشان الطفل يتابع حركات بقي وانا بوضح له اسم الشيء. هكرر اكتر من مرة اسم الفاكهة اللي احنا عايزينها او يميزها. وطبعا مش هنبدأ بكل الكروت دي في الاول، احنا بنبدأ بس بكارت مثلا واحد. اول خلاص ما الدنيا تبقى تمام نبدأ ندخل على الكارت اللي بعده. مثلا انا دلوقتي حطيت تفاحة، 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 ولازم اشاور تفاحة. ايه دي؟ تفاحة. ايه دي؟ وابعده عن بقي كأني بسأل. تفاحة. خلاص هو عارف تفاح. هبدأ احط التفاحة مثلا على الترابيزة قدامي وابدأ اقول له يلا هات تفاحة، هات تفاحة، هات يلا تفاحة. طبعا في اطفال اللي هم ذوي احتياجات خاصه بيحتاجوا مساعده بسيطه او مساعده كليه، لا اما امسك ايده وانا اللي اوصله للكارت ويدهوني واخده من ايده واقول له برافو شاطر ممتاز انت جبت تفاحه، لا اما ممكن بس في طفل بكتفي ان انا بمسك ايده واقربها ناحيه الكارت عشان يسحبها وبعدين انا اللي اخدها منه واقول له برافو عليك تفاحه. وبعد كده ابدا احطها على الترابيزه قدامي واقول له مثلا ايه دي؟ ها ايه دي؟ ابدا اخليه يعبر ان انا بطور عنده اللغه التعبيريه. لكن اللي انا عملته في الاول انا بطور عنده اللغه الاستقباليه، بمعنى ان انا لما بقول له ايه دي هو هيعبر ويقول لي تفاحه. لما اقول له فين تفاحه او هات تفاحه هو دلوقتي استقبل مني كلمه تفاحه وعرفها وميزها وهيبدا يدهاني. فهو دي الطريقة الأولى خالص إن أنا أبدأ أشتغل بيها مع طفلي. طبعا في أطفال تانية أنا ما ينفعش أدخل بكلمات على طول،
ممكن ابدا بالحروف اصلا، ان انا ابدا اخليه يعني في مرحله كده الاطفال وهم صغيرين بنقول عليها المناغاه، أ أ ب ب ب تا تا تا، نقعد نخلي بنعمل زي تمارين للطفل لاعضاء النطق كده ان هو يبدا يقول معايا حروف معينه. ممكن اشتغل مع الاطفال اللي هم اصلا ما فيش اي حصيله لغويه، ابدا الاول اصوات، ادربه ان هو يقلد الاصوات اللي انا بخرجها من بقي، مع ان انا لازم اكون قاعده قدام مرايه او مقعده الطفل قدامي مباشره ومخلياه مركز جدا على بقي، حتى لو عينه راحت بعيد عني اقول له لا بصلي. ودايما خليك يعني مصدر طاقة كده قدام الطفل، وخليك دايما في صوتك يكون عالي وتشجع. ما ينفعش ابدا اخصائي تخاطب او ام تشتغل مع طفلها يبقى تون الصوت بتاعها تفاحة هات ما، الولد ممكن اصلا ينام مننا ومش هيبقى فيه طاقه ان هو يشتغل او يحس ان احنا بنلعب. اللعب محتاج باور، محتاج تتحركي كتير، تتكلمي وتبتسمي وتشجعي برافو، يعني اغلب الوقت لازم برافو ايه خد، لازم يحس كده عشان يقبل ان هو اصلا يسمع منك اي كلمه. دي كانت اول مرحله، احنا بدانا بكارت. انا عايزه الطفل خلاص يميز معايا بقى ونشتغل باقي الكروت. هبدا اجيب مثلا برتقان واحط، احنا خلاص الجلسه اللي فاتت خدنا تفاحه، الجلسه اللي بعديها هبدا ادي مثلا برتقان. هراجع الاول على التفاحه، ايه دي؟ خلاص عرف تفاحه، طب هاتها، يعني ان هو عرفها تعبيريا وكمان ميزها وايه واكتسب لغه استقباليه. فين التفاحه؟ ادهاني ميزها. وكمان يفضل ان انا خلاص يعني اتاكدت ان هو ميز التفاحه، انا احط له التفاحه وسط كروت كتير كده على الترابيزه مثلا جنبه كذا كارت، واقول له يلا طلع لي التفاحه، واخليه يقوم مختار التفاحه ويقول لي اهي. بس مش حتى لو ما يعرفش باقي الكروت، يعني انا مش طالبه اكتر من كده. هاجي دلوقتي هقول له مثلا يلا النهارده بقى هناخد برتقال، ده ايه؟ برتقال برتقال، واقعد اكرر الكلمه كتير واوري له زي بعمل عمليه تضخيم لكل صوت عشان يعرف هو بيخرج منين بالظبط. ما ينفعش اقول برتقال، يعني انا خليتوش اصلا هو يلحق اي حرف يشوفه هو خارج منين. فيفضل الكارت يكون تحت بقي او الكارت جنب بقي، وابدا اوضح له مخارج الاصوات بالظبط للكلمه. تمام، ميزنا خلاص وعرفنا برتقان وعملنا نفس الخطوات اللي عملناها في التفاح. هبدا احط البرتقان والتفاح بقى جنب بعض واقول له مثلا يلا اديني بقى البرتقان، طب اديني تفاح، طب فين برتقان، طب فين تفاح، وابدا بقى ادخل كل مره ازود كارت بنفس طريقه التسلسل دي مجموعه اسمها مجموعه الفواكه، بتكون بالشكل ده. عايزه كل ام في البيت لازم تكون عندها من طفل طبعا اول في تعلم اللغه، لازم تكون محضره مجموعات زي كده في بيتها لو هي بتشعر ان طفلها عنده مشكله، يعني مش في تاخر، لازم تحضر الحاجات دي، لان هي ممكن في فواكه كتير مش هتبقى متوفره خلال السنه، او في بعض الاسر مثلا ما بيبقاش عندهم فواكه في البيت او ما بيجيبوش الفتره دي. فيفضل ان نستخدم الصور ونفهم الطفل كل صوره اسمها ايه وده اسمه ايه وده اسمه ايه. انا بوريكم يعني كلهم كده عشان تعرفهم ممكن تكون شامله كام نوع من انواع الفاكهه. وده طبعا يعني مجمل يعتبر الفواكه كلها اللي المفروض الطفل يتعلمها او اللي هي اصلا موجوده حواليه ولازم لما يشوفها يقول اسمها. خلصنا المجموعة دي ان شاء الله. الحلقة الجاية هوضح لكم برضو ازاي تبدأوا تدربوا طفلك وتخليه يبقى طفل طبيعي جدا وانتي في بيتك، وبإذن الله نحقق هدف القناة ان انتي تتحولي اخصائية تخاطب طفلك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.